كنسميو situation à risque. و la plupart ما عطاهاش ديك الترجمه، la plupart ديال الناس ما عطاش ديك المفهوم، عطاها ترجمه بحال Google Traduction. واش لقينا في Google Traduction؟ حاله محفوفة بالمخاطر. غتمشي situation à risque كديرها في Google Traduction، غيعطيك حاله محفوفة بالمخاطر. غيجي واحد يشرح لك، غيقول لك حاله محفوفة بالمخاطر. شنو هي الحالة المحفوفه بالمخاطر؟ راه هاد الكلمة راه مهمة جدا. هاد situation à risque كدير la liaison بين ال danger اللي هو المنبع ولا المصدر الرئيسي للخسائر، متفقين؟ وبين le risque، بمعنى exposition، تعرض. هذاك التعرض لا قلت لك غير l'exposition بوحدو، حيت بزاف كيلقاو في l'exposition، كنلقاو l'exposition بوحدو راه يقدر يكون l'exposition مزيان، يقدر يكون exposition خايب، يعني التعرض زوين ولا تعرض خايب. Alors ملي كنديرو situation à risque كنخرجوا l'exposition من البلاصة اللي مزيانه وكنحطوها في بلاصة خايبه، يعني automatiquement كتقول حاجة خايبه. واش فهمتوا الفكره؟ Alors ملي كنقول situation à risque، السيد راه معرض راسو للخطر. فاش معرض؟ العلو، العلو هو ال danger، le risque هو غادي يطيح. يعني situation à risque هي l'exposition داك المنبع ولا المصدر اللي يدرو غادي النتيجة اللي غتكون غيطيح في البحر. كيعوم البحر راه danger، هو كيعوم situation à risque، النتيجة noyade، تقدر يغرق. يعني automatiquement الدماغ ما كيسمع situation à risque كيقول كاين خطر، كاين شي نتيجة خايبة في هاد الحاله. Automatiquement كيقول راه تقدر تكون شي نتيجة خايبة في هاد الحاله. هنا كتولي كدير l'analyse ديالك وكتشوف فين كاين المشكل. يعني حيدنا l'exposition وحطينا في بلاصه situation à risque، باش automatiquement الجهاز العصبي ديالنا ولا ما كتدخل منه الكلمة من ودنينا وكتمشي للجهاز العصبي وال cerveau كيحللها، كينبه، كيقول لك رد البال كاين شي مشكل. اما مشيتي كمفهوم كتعريف عادي راه هي الحالات المحفوفه بالمخاطر، حنينه، الحالات المحفوفه بالمخاطر. واش فهمتي دابا ولا فهمتوا؟